الفيديو دوت هنشرح فيه ال Define Sections. بس قبل ما نشرح ال Define Sections حابب ان اتكلم عن موضوع مهم اسمه ال Stiffness Modifiers. ايه ال Stiffness Modifiers ديت؟ عرفنا الفيديو الاول لباشمهندس علاء ان نظرية الليميت ستيت اللي احنا بنستخدمها في الديزاين في منها انواع. من ضمن الانواع ديت هي الالتيميت ليميت ستيت. في الحاله ديت في الالتيميت ليميت ستيت القطاع بتاعي بيبقى مشرخ، بيبقى كراكد. يعني ايه كراكد؟ دلوقتي القطاع بتاعي الخرساني بيجي عليه تنشن وكمبريشن. انا عارف ان الخرسانه بتاعتي قويه جدا في الكمبريشن ولكن ضعيفه في التنشن، عشان كده بنحط لها حديد تسليح. فبالتالي لو القطاع بتاعي شرخ بلاقي عندي ان الدبس الفعال بيبقى اقل من الدبس الجروس او الدبس التوتال. يعني لو قدامنا النموذج كده، لو بالمسميات الدبس الافكتيف او الدبس الفعال بتاعي هو السي دوت زي ما انتم شايفين هو اقل من التوتال دبس اللي هو الدي او التي. ده نتيجة ايه؟ نتيجة ان القطاع بتاعي شرخ، فبالتالي الجزء المشرخ ده مش بيبقى شغال. طيب ده هيأثر على ايه؟ هيأثر على الانيرشيا. احنا عارفين ان الانيرشيا لو عندي مثلا قطاع ريكتانجلر بيبقى الموازي في العمودي تكعيب على ال 12، فبالتالي هو فانكشن في الدبس. فكل لما الدبس دوت يقل الانيرشيا بتقل، فبالتالي هلاقي ان الانيرشيا الافكتيف بتبقى اقل من الانيرشيا الجروس. طيب احنا دلوقتي لازم نعرف، احنا دلوقتي هنعمل ديزاين في البرنامج، فلازم نعرف البرنامج ان القطاع بتاعنا مشرخ. طيب ده هيأثر في ايه؟ هيأثر على الكباستي بتاعت الاليمنت. يعني انا لو مثلا عندي عمودين وجاي حمل فيرتيكال حوالي مثلا نقول 100 كيلو نيوتن، فال 100 كيلو نيوتن دي هتتوزع على العمودين. لو العمودين سيمتريك هيتوزعوا بالظبط، كل واحد هياخد 50 كيلو نيوتن. طيب لو انا سبت عمود منهم، ده لو الموديفاير بتاعته او الانيرشيا بتاعته بواحد. طيب لو انا دخلت انيرشيا اقل من الواحد، العمود اللي كان شايل 50 كيلو نيوتن ده لا، ده هيشيل اقل، والباقي هيتوزع على العمود التاني اللي هو شغال بكل الانيرشيا. فبالتالي الانيرشيا بتأثر في ايه؟ بتأثر في الاليمنت دوت الخرساني هيشيل قد ايه من الحمل اللي جاي عليه. طيب الكود المصري في الباب السادس نص ان الكولومز الموديفايرز بتاعتها ب 0.7. الوولز في عندنا نوعين اللي هو الانكراكد والكراكد. الانكراكد اللي هي الفيرتيكال وولز اللي هم زي الكور والشير وول، والكراكد زي الريتيننج وول. الانكراكد بتبقى 0.7 والكراكد بتبقى 0.35. البيمز عندنا بتبقى 0.35 والفلات سلاب او السوليد سلاب بتبقى 0.25. طيب ده معناه ايه؟ معناه ان الكولومز على سبيل المثال هي المفروض تبقى القطاع كله شغال، بس نتيجة ان القطاع بتاعي مشرخ فانا شلت من القطاع دوت 30%، يبقى 70% بس من القطاع هو اللي شغال. طيب ازاي نطبق الكلام دوت في الايتابس؟ هنخش اول حاجة على قائمة define، هنخش على section properties. هنلاقي عندنا في السكشن بروبرتيز القائمة كبيرة، بس في 3 مين اوبشنز احنا مهتمين بيهم: الفريم سيكشن، سلاب سيكشن، والوول سيكشن. اول حاجة هنبدأ بالفريم سيكشن. زي ما قلت هنخش على قائمة define section properties، هنختار من هنا الفريم سيكشن. هتتفتح لنا الشاشة ديت فيها كل الفريمات الموجودة سواء كان بيم او كولوم. هنختار القطاع اللي احنا عايزين ندخله الموديفاير بتاعته، وهندوس على الموديفاي بروبرتي. هنعدل الخصائص بتاع العنصر دوت.
هتفتح لنا الشاشه اللي انتوا شايفينها ديت، فيها كل البروبرتيز بتاعت القطاع، سواء كانت الماتيريال او الدبس او الويدز. هنلاقي على اليمين في موديفاي للكرنت او الشو موديفايرز. هندوس عليها هنلاقي الشاشه بتاعت الموديفايرز دي مفتوحه، والديفولت بتاعها ان الانيرشيا بتاعتنا بواحد، او الموديفاير بتاعنا بواحد. ده معناه ان القطاع هيشتغل بكامل، القطاع ذات نفسه او الاليمنت الخرساني هيشتغل بالقطاع كامل. فبالتالي هنا بالنسبه للفريم هنعدل في الجزء من اول التورشن لحد المومنت 3. يبقى هنعدل التورشن وام والمومنت 2 والمومنت 3. بالمثل للسلاب سيكشن برضو هنكرر نفس الخطوات، بس المرة دي من سيكشن بروبرتيز هنختار السلاب سيكشن. هتفتح لنا برضو نفس القائمة فيها القطاعات السلاب اللي متعرفة عندنا. هنختار برضو القطاع اللي احنا حابين ندخله الموديفاير بتاعه، وهندوس على موديفاي للبروبرتي. هتتفتح لنا برضو نفس القائمة فيها البروبرتيز بتاعت السلاب، سواء كانت السيكنس ماتيريال. هنلاقي في فوق في الموديفاي للكرنت موديفايرز، هتتفتح لنا برضو شاشة فيها الموديفايرز بتاعت السلاب، بس كلها طبعا الديفولت بتاعها بواحد زي ما احنا عارفين. وهنغير من اول F11 لحد M12. طيب اخيرا هنختار الوول سيكشن، وبعد كده هيتفتح لنا برضو نفس القائمة فيها الوولز. هنختار الموديفاي للشو بروبرتي. هتتفتح لنا القائمة فيها البروبرتي للسيكشن دوت، السيكنس بتاعت الوول، وبرضو الماتيريال. هنلاقي فوق في موديفاي للكرنت موديفايرز. هتفتح لنا برضو الموديفايرز، والديفولت زي ما احنا عارفين بواحد. هنغير من F11 لحد M22. طيب زي ما احنا شايفين، لو احنا عملنا زوم على الموديفايرز هنلاقي ان هي مكتوب دايما ممبرين وF11 بندنج M12. طيب هي ايه المسميات بتاعت الF11 وايه المقصود بكلمة ممبرين؟ طيب دلوقتي انا لو خدت element خرساني، الابعاد بتاعته زي ما انتم شايفين دي اكس ودي واي وواحد يونت element في ال 3 دي، وحبيت ان انا ادرس او اعرف ايه هي الانترنال فورسز بتاعته. طيب عشان اعرف الاجابة ديت هضطر ان انا هنا اخد سيكشن. طيب لما انا اجي اخد سيكشن ايه اللي هلاقيه؟ اولا هلاقي فورسز بيربنديكولار على الاريا اللي انا خدتها. الفورسز ديت يا اما بتشد القطاع لبره او بتضغط القطاع لجوه، ودي بنسميها نورمال فورسز. وفي الوقت ذاته هلاقي برضو فورسز موازية للقطاع بتاعي. الفورسز ديت بنسميها شير فورسز. طيب بالتالي ده هيعمل لي ايه؟ هيولد لي internal stresses. انا عارف ان الستريس عبارة عن فورس على الاريا، قطاع الاريا اللي احنا شايفينه، والفورسز سواء كانت النورمال فورسز هتولد لي نورمال ستريسز. النورمال ستريسز دي بتساوي ايه؟ بتساوي نورمال فورس على الاريا. طيب الشير فورس هتولد لي شير ستريس، عباره عن ايه؟ الشير فورس على الكروس اريا. طيب انا شايف ان المسميات بتاعت الاستريس دايما بتتكون من حرفين، يعني هنا سيجما اكس واي، سيجما اكس اكس. طيب المسمى دوت عباره عن ايه؟ طيب اول حرف بيبقى عباره عن الاتجاه العمودي على الاريا المؤثرة عليها الاجهادات. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا دلوقتي لما جيت خدت سيكشن بتاعي خدته في الاتجاه دوت،
في اتجاه ايه؟ في اتجاه واي. فبالتالي ايه الاتجاه العمودي عليه؟ هو اتجاه اكس. فبالتالي هلاقي هنا ان دايما في الحالة بتاعتي ديت هي هنا اول حرف منها بتبقى اكس. طب انا لو كنت خدت سيكشن كده في اتجاه اكس، كنت هلاقي ان هنا دي بقت اسمها سيجما ايه؟ سيجما واي، وهنا سيجما واي. طب ده اول حرف. طيب تاني حرف بيindicate ايه؟ بيindicate الدايركشن بتاع الاسترس، بمعنى ان انا دلوقتي عارف ان النورمال فورس هتبقى في هنا في الحالة ديت في اتجاه اكس، فبالتالي هنا بقت اكس. طيب هنا الشير فورس كانت في اتجاه ايه؟ كانت في اتجاه واي، فبالتالي الشير ستريس هتبقى هنا ايه؟ هتبقى هنا واي. طيب دلوقتي انا عرفت ايه؟ عرفت ان الفورس بتولد لي الفورس اللي بتبقى ابلاي على القطاع بتولد لي ستريس. طيب الاستريس بالتبعيه بيولد لي ايه؟ بيولد لي سترين. طيب ايه الانواع بتاعت السترين؟ انا عندي نوعين من السترين. النوع الاولاني بيبقى عباره عن elongation، ودوت اللي بيسببه النورمال ستريس. لو كانت شد فبيسبب لي elongation، انما لو كان ضغط هيسبب لي ان القطاع هيكش او هيقل. طيب السترين التاني هو الكيرفتشر، وده اللي بيسببه الشير ستريس، بيسبب لي ان القطاع بينحني بزاويه بانجل. طيب زي ما احنا شايفين كل السترين او الستريسز ديت كلها كانت في مستوى، ما كانتش في 3 دي، لا كانت في مستوى. علشان كده بنسمي الستريسز ديت او السترينز ديت، التشكلات اللي حصلت ديت بنسميها ممبرين فورسز او ممبرين ستريسز. ففهمنا دلوقتي اول حاجه ان الممبرين، كلمه ممبرين بتتقال على الحاجه اللي بتبقى في مستوى مثلا اكس واي، فبالتالي اي ستريس او اي فورس بتحصل ان بلين، فبالتالي دي بنقول عليها ممبرين ستريسز او ممبرين فورسز. طيب لو احنا بقى بنفس الكونسبت ده جبنا الاليمنت بتاعنا الاساسي اللي هو في 3 دي، هنلاقي دلوقتي عندنا ايه؟ عندنا سيجما اكس اكس وسيجما واي واي، دي تعتبر النورمال ستريسز اللي عندنا. وهنلاقي عندنا في المقابل الشير ستريسز اللي هي السيجما اكس واي والسيجما واي اكس على حسب الدايركشن. ده كله في 3 دي. طيب لو حبينا ندرس ان بلين هنلاقي ايه؟ هنلاقي اف 11 واف 22 دول اللي هم النورمال ستريسز اللي موازيين بالظبط للسيجما اكس اكس والسيجما واي واي، بس فين؟ ان بلين. يبقى انا عندي سيجما اكس اكس وسيجما واي واي بس في 3 دي، انما لما درست ان بلين في مستوى لقيت ايه؟ لقيت اف 11 و اف 22. اذا انا دلوقتي اختزلت على سبيل المثال محور اكس اكس وواي، اختصرتهم لمحاور، دي تعتبر محاور بالنسبه لي جلوبال. انا اختصرتهم ان بلين لمحاور لوكال اسمها 1 و2. طيب بالمثل عندي اف 2 1 واف 1 2 دول موازيين بالظبط للسيجما واي اكس وسيجما اكس واي، بس فين؟ ان بلين. فبالتالي ده مفهوم الممبرين. الممبرين هي عبارة عن ستريسز او فورسز بس بتبقى ان بلين في مستوى. طيب انا دلوقتي عرفت الاف 1 2 واف 2 2 واف 1 2، عرفت دول عبارة عن ايه؟ دول عبارة عن الستريسز ان بلين. طيب ايه هي المومنت او ام 1 1 2 اللي هي ام 1 2 ام 2 2 دول عبارة عن ايه؟ انا دلوقتي عارف ان المومنت عبارة عن الفورس في الديستنس، فبالتالي انا عندي اف 1 1
واف 2 وبالمثل عندي شير فورس اللي هي اف 1 2. طيب انا عارف دلوقتي ان المومنت عباره عن الفورس في الديستنس، فبالتالي اف 1 2 دي هتولد لي ام 1 وده علشانه بنحط الحديد اللي في اتجاه 1 واف 2 دي بتولد لي مومنت ام 2 علشان كده بنحط له الحديد ام 2 واخيرا الشير فورس ديت بتولد لي ام 1 ده بيبقى عباره عن تويست مومنت بيحصل فيه الاركان بتاعه البلاطه بتاعتي، سواء كانت سقف او شل في العموم، بيحصل تويست على على الاركان بتاعه السلابه بتاعتي. فبالتالي في الاخر كده احنا فهمنا ايه المفهوم بتاع الممبرين، فهمنا يعني ايه اف 1 اف 2 عرفنا دول جايين منين، عرفنا بالمثل البندنج مومنت ديت اتولد لي نتيجة ايه. خلاص بعد ما اتعرفنا على مفهوم الموديفايرز هنروح دلوقتي نعمل ديفاين للقطاعات بتاعتنا. هدوس على ديفاين، هبدأ ب ديفاين للفريم سيكشن. اول ما ادوس على فريم سيكشن هتفتح لي الكاميرا ديت. هنا هو مديني باي ديفولت قطاع كاميرا كونكريت وهنا عمود كونكريت وستيل بيم وستيل كولوم. خلاص هخش على اول حاجة على البيم. طيب الاول احنا عندنا ايه الكاميرات الموجودة عندنا؟ اولا عندنا كاميرا 12x60 وعندنا هنا كاميرا 250x60 وعندنا كاميرا هنا في كاميرا 12 في متر 10 وعندنا هنا كاميرا 80 12 في 80. احنا كده عندنا 4 كاميرات 12 في 60 وعندنا 250 في 60 او 25 في 60 وال 12 في متر 10 وال 12 في 80. طب خلاص نروح نعمل لهم ديفاين. هنخش على الكونكريت بيم. هنتأكد اول حاجة ان الماتيريال بتاعتها اللي احنا معرفينها الاف سي يو 30. خلاص هنسميها ايه؟ هنسميها بمسمى نعرف من خلاله الديسكريبشن للبيم ديت. اول حاجة هندخلها هي الماتيريال بتاعتنا سي 30. كده انا فهمت ان الكاميرا ديت الاف سي يو بتاعتها 30. طيب ليه؟ لان انا ممكن المشروع بتاعي يبقى فيه اكتر من اف سي يو. ممكن اعمل اف سي يو للبلاطات والكاميرات وممكن اف سي يو تانية للاعمدة. علشان اعمل ديسكريبشن للاليمنت بتاعي لازم اول حاجة اخش على الماتيريال. يبقى دي اول حاجة سي 30 دي الماتيريال سلاش دي نوعها ايه؟ نوعها بيم، لاني انا عارف ان العمدان والكاميرات كلهم فريم سيكشن. طب انا اعرف من ديت دي بيم ولا دي ولا ده كولوم؟ خلاص يبقى سلاش بيم دي اختصارها بي سلاش دي كام في كام؟ دي 120 في 600. يبقى انا كده فهمت ايه من الديسكريبشن ده؟ فهمت اول حاجة ان الجزء الاولاني ده ان الاف سي يو المستخدمة هنا 30 سلاش بيم. البي ديت اختصار لبيم. وبعد كده عرفت منها ايه الخصائص بتاعتها كدبس وويدز. طيب خلاص دي اول جزئية. تاني جزئية خلاص انا عارف هنا ان الدبس بتاعي 600 والويدز بتاعي 120. هلاقيها بالتبعية اتعرفت هنا بالشكل دوت. دي اول حاجة. طيب احنا اتفقنا على ايه؟ اتفقنا اني هنحط لها موديفايرز. طب خلاص هخش من هنا زي ما شفنا موديفايرز. من هنا هنغير التلاتة دول، التورشن والمومنت 2 والمومنت 3.
الكاميرات بيتدخل لها تورشن 0.28، يعني انا عايزها تاخد نسبة تورشن بس مش عالية. طيب وعرفنا ان الكاميرات الموديفايرز بتاعتها 0.35، وهنا هنحط برضو 0.35. يبقى انا كده ظبطت اول كاميرا. خلاص هدوس اوكي، هلاقيها اوريدي ظهرت هنا عندي. بالمثل هاخد منها اد كوبي، هاخد منها كوبي. المسمى بتاعها هيبقى ايه؟ هيبقى سي 30 برضو سلاش نوعها بيم. الكاميرا اللي عندي التانية هي كام؟ 250 في 600. هتأكد برضو الماتيريال اوريدي انا واخد كوبي، فمتأكد ان هي 30. خلاص ديت هغيرها بس 250. لو دخلت على الموديفايرز هلاقي اوريدي هي لان انا واخد كوبي. هاخد بس المسمى دوت بتاعها كوبي عشان هحتاجه مرة تانية. خلاص هدوس اوكي، كده انا عرفت تاني كاميرا. هاخد برضو منها كوبي وبيست. الكاميرا اللي عندنا التانية هي 120 في 800، دي تالت كاميرا. خلاص بس دي هغيرها هتبقى 120 ودي هتبقى 800 وادوس اوكي. كده كده انا عارف ان الموديفايرز تمام. هاخد من دي اد كوبي، هغير ديت هتبقى 120 اخر كاميرا، 120 في متر 10، دي بس هتبقى 1100. هدوس اوكي. خلاص كده انا عرفت الكاميرات بتاعتي. طيب انا عايز اعرف دلوقتي العمدان. طيب هل المنطقي ان انا اروح هنا اشوف العمدان ديت ايه واعرف قطاعات ليها؟ لا، احنا في الحقيقه في الايتابس ما بنعملش كده. الايتابس لما هنيجي نشوف، لما هنيجي نصدر في الفيديو بتاع تصدير الدي اكس اف ونرسم منه العمدان، هنشوف ان الايتابس بيرسم العمدان بضغطة زرار واحدة وهو بيعرف القطاعات اوتوماتيك. طيب هل انا محتاج اعمل له حاجة؟ محتاج في الحقيقة اعرف له قطاع واحد بس، قطاع بيبقى عام. جاست بس هخش من هنا هسميه مثلا اي اسم، هسميه انا مثلا هسميه كل، اختصار لكولوم. طيب هتأكد برضو ان الماتيريال بتاعته اللي انا معرفها ال30. طبعا لو ليه اف سي يو اعلى اختارها من هنا، هروح اختار الماتيريال بتاعتي. هسيب له الدبس والويدز عادي مش هغيرهم، بس هغير حاجه واحده هي الموديفايرز. احنا متفقين في الفريم سيكشن ان احنا بنغير التورشن وام 2 وام 3. طيب القيمه بتاعت التورشن، انا دلوقتي هدخل زلازل، فبالتالي التورشن بتاعي هيبقى بواحد، لان انا عارف ان الزلازل بتجيب تورشن على على المنشأ بتاعي، فبالتالي هيجي تورشن على العمدان لانها اليمنت رأسية. طيب لو انا بقى مش هدخل زلازل، خلاص يبقى انا هدفي ان انا اخلي الرقم ده اصغر ما يمكن، فبخليه 0.001. كده انا صفرته، مش صفرته كصفر ولكن قللت قيمته جدا. بس انا في المنشأ ده لا هدخله زلازل، يبقى الرقم ده يبقى بواحد. دي اول حاجة. واحنا عارفين ان الموديفاير بتاعت العمود بتبقى 0.7 و 0.7. يبقى التورشن ليه قيمتين، القيمة الأولانية هي واحد لو أنا هدخل زلازل على المنشأ، وشبه هصفره بتبقى 0.001 لو أنا مش هدخل زلازل على المنشأ. أدوس أوكي. أوكي، يبقى ده القطاع اللي أنا هرسم بيه كل القطاعات بتاعتي. كده أنا عرفت كل الفريم سيكشنز اللي عندي سواء كانت بيم أو كولوم. خلاص هدوس اوكي. يبقى انا كده خلصت اول حاجه هي الفريم سيكشن. هخش برضو بالمثل ديفاين سيكشن، هخش دلوقتي على السلاب سيكشن. طيب ايه البلاطات اللي عندي؟ انا عندي دلوقتي اول حاجه بلاطات سمكها 16 14
هنا مثلا بتاعت اللي احنا هنحط عليها الحمل بتاع السلم 18. عندي مثلا هنا برضو المشاية هنا برضو 18. عندي فوق فلات سلاب 20، والدور اللي بعديه برضو 20. فبالتالي انا عندي 3 بلاطات، 4 بلاطات، 14 16 18 20. طيب نروح نعرفهم. هو دلوقتي بيبقى مديك قطاعين بلاطه. خلاص انا ممكن اخش في السلاب ديت واعمل لها موديفاي. طيب دلوقتي احنا عرفنا ان احنا عندنا 4 بلاطات، 14 16 18 20. طيب هنعرفهم ازاي؟ البلاطات هنسميها مثلا اس، دي كانديكيشن لي سلاب. وهنبدأ مثلا نعرف اول حاجة اس 140. هتأكد اول حاجة من الماتيريال بتاعتها. طيب بعد كده عندنا الموديفاير. الموديفايرز بتاعتنا عادة الممبرين ديت بتبقى بواحد ان كيس ان انا ما دخلتش تمبريتشر. يعني انا لو مش هدخل تمبريتشر عندي فالممبرين بتبقى بواحد. طيب لو انا هدخل تمبريتشر، الممبرين دول التلاتة دول بيبقوا بنص، دي واحد. يبقى انا عرفت دلوقتي الممبرين دول لو مش هدخل تمبريتشر يبقى بواحد. طيب لو هدخل تمبريتشر يبقى بنص. طيب بعدين عندي البندنج. البندنج احنا عارفين ان الموديفايرز بتاعت السلابة بربع. خلاص يبقى دوت هيبقى ربع ربع ربع. ده كده انا مش هدخل تمبريتشر عندي على المنشأ، فبالتالي خليت الممبرينز اللي فوق دول بواحد. هدوس اوكي. انا دلوقتي السلاب بتاعتي الدبس بتاعها ب 140. طب انا لو دخلت هنا على الطيب هلاقيه ان هو بيعرف كذا نوع. طيب ايه انواع السلابات اللي انا اقدر ان انا اعرفها؟ اول حاجه سلاب عادي، او ان انا اعرف دروب، او ان انا اعرف نوع البلاطه اللي اسمها ريبد سلاب، او وافل سلاب. طيب واحده واحده. اول حاجه النوع الاولاني هو سلاب. السلاب العاديه بتاعتنا اللي هي بتبقى سوليد سلاب او فلات سلاب، دي جاست بعرف بس السكنس بتاعها. طيب لو انا عندي دروب، اقدر مثلا في المشروع بتاعنا في عمود مثلا مش مسيف بانشنج فهستخدم دروب. لما اجي ادوس على هنا هختار دروب. طيب لما يجي يقول لي السكنس اللي هنا دوت هو السكنس التوتال انكلودنج معاه السكنس بتاع السلاب. بمعنى دلوقتي انا عندي مثلا بلاطه 30، هعمل دروب في المنطقه ديت ب 40. الفرق اللي هو ما بين البلاطه والدروب 10 سنتي. في الحاله ديت انا هدخل انهي سيكنس؟ لا السيكنس الكلي للدروب 400. طب هو هيفهم من هنا ايه؟ هيفهم من هنا ان في بلاطه لو سي مثلا 30، الدروب هنا 40، يبقى الثقوب بس 10. هو بيفهم هنا. يبقى انا هنا فهمت ايه؟ ان انا لما اجي ادخل الدروب هنا بدخل السيكنس الكلي للدروب، مش هطرح الدروب ناقص السلابه، لا بدخل السيكنس التوتال للدروب. طيب ده تاني حاجه. تالت حاجه هي الريبت سلاب. الريبت سلاب لما هنيجي نخش لها هنعرف ان ليها خصائص علشان اقدر ان انا ارسم الريبات. فبالتالي بدخله البارامترز ديت، وهنشوف طبعا لما نيجي نعمل بلاطه ريبت هندخله البارامترز ديت، هيرسم لي اوريدي هو الريبت سلاب. وبالمثل للوافل سلاب هندخله البارامترز ديت، هيبتدي ان هو يرسم لي البلاطه الوافل. خلاص يبقى انا كده هرجع بس للاساس بتاعنا، ان احنا عندنا بلاطات سوليد سلاب وفلات سلاب عاديه. فخلاص عندي اول بلاطه 140. خلاص هدوس اوكي. هاخد منها كوبي واعرف البلاطه الثانيه
اس 160. هغير بس الرقم دوت ل 160. دلوقتي لو دخلنا على الموديفايرز اللي هي زي ما هي زي ما احنا عاملينها، اوكي. هنعرف تالت بلاطة اس 180، نخلي دوت السكنس بتاعها ب 180. واخيرا الاس 200. اوكي، يبقى انا كده عرفت السلابس بتاعتي. هدوس اوكي، واخيرا هروح اعرف الوول. خلاص هدوس على سيكشن بروبرتيز وول سيكشن، هلاقي هنا متعرف لي قطاع ديفولت. هدبل كليك عليه. انا دلوقتي عندي ايه؟ عندي الكور بتاعي والريتيننج وول. طب ليه اعرف قطاعين؟ لان انا فهمت من الموديفايرز ان الموديفاير بتاع الكور بيبقى 0.7، انما بتاع الريتيننج وول بيبقى 0.35. خلاص هسمي اول حاجه الوول بتاعتي اللي هي بتاعت الكور، ممكن اسميها مثلا كور. انا عارف ان الكور بتاعي كام. دوس هنا dimension ان هو 25. وبالمره ممكن نروح نشوف برضو الريتيننج وول 25. خلاص هسميه كور 250. هتأكد برضو ان الماتيريال بتاعته 30. وبعد كده الموديفايرز بتاعته، احنا عارفين الموديفايرز بتاعت الوول الانكراكت كانت 0.7. خلاص يبقى 0.7 0.7 0.7 و 0.7 واخيرا 0.7. هدوس اوكي، وهتأكد ان السكنس بتاعه 25 او 250 ملي. خلاص هدوس اوكي. ده اول قطاع. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هقعد منه اد كوبي وهسميها الريتيننج وول ار دبليو مثلا و 250. هسيب كل حاجة زي ما هي، ولكن هعدل بس الموديفاير دي، هخليها 0.35 0.35 0.35 بالمثل. اغير كل ال 0.7 ل 0.35 وادوس اوكي. اوكي، يبقى انا كده عرفت اربع elements. الكولوم، البيم دول كفريم سيكشن. كل السلابس عندي بتتعرف كسلاب سيكشن. والاتنين وول عندي اللي هو الكور والريتيننج وول عرفتهم ك وول سيكشن. عرفت لكل element منهم الموديفاير بتاعه. خلاص ان شاء الله كده المره الفيديو الجاي ان شاء الله هنشوف ازاي نعمل امبورت لل DXF بتاعنا، ونبتدي ان احنا نرسم الموديل ال 3D بتاعنا.